الغنايه اللي بعدها هي مش غنايه، راك نزلت هكاك. شنو هذه؟ هيا هذه. كسروا البزاخ. ميحي ميحي مع الرياح. الله. وين تبيحي تجري ولا تصيحي. ميحي مع الرياح. وين تصيحي؟ تا اسمع، خلي لنا الشيخ ساعة بصوته الشجي. وقسما بالله ما تصب له مطر واحد. مش خص يا ربي في الخريف تصب لنا مطره كيما بيني نيحي نيحي مع الرياح. انا نعيط وانت تصيحي نحي هذا الرياح. امين نحب تحية لاخونا وصديقنا والاستاذ شادي حاجي. شادي حاجي، تصفيقه شادي حاجي، تصفيقه قوية عليه. فنان كبير برشا ونحبه ونحترمه ونعتز به. عليه برشا. single اللي بعده oui. صار اعتداء فاحش على الغنية من طرف الشيخ راهو. يزي عاد الشيخ يعمل اللي يحب لهنا راهو. شنو هذا؟ الشيخ انا عملت شوية تصرف. نيحي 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 معانا رياح. يا شيخ هذا يسمى اعتداء فاحش. اعتداء فاحش oui. يا عزيزه هدوا يا عزيزه. نعتذر. هدوا يا عزيزه. هد عليا. نعتذر. هدوا. ما نعرفهاش لا ميحي لا صيحي لا فيحي لا شيحي. وارتاحوا. بطلت.